ما كان الماكل ما معي الجنوب المعتزل عن الدعوة اللي يرفع حلقة على رزل يا ابو شاهدنا لعب الابطال شد ما بين عمكم ابو العباس قدوس فخر العرب وما بين عمكم ابو خليل الرقاوي، ونقول تم خضوع البطل ابن البطل ابو خليل الرقاوي على يد الصقار ابن الصقار عمكم ابو العباس الديري. وسبب الخضوع يا بعد عمر الشد كان مقفل على اخر حرف. هاي ابو الغيرة نلوذ بشيمتك يا عباس، وانت ابو فاضل ونعرف غيرتك. السلام عليكم، ردم السلام، هذا واجب واحترام. طبعا شيكيد المتشنجل والمتكلم ابو العباس بن دير الزور، النسخة الاصلية يا بعد روحي. طبعا اليوم صار شد بينه وبين ابو خليل الرقاوي، احنا متفقين انه الشد على اخر حرفين، واللي يفتح الشد خضوع الشد مقفل. تمام يا بعد عمري، استمرينا هنا. مستمرين احنا. هنا هو فتح الشد، اسمعوا. من تحت تعال تعالوا لك تعال لك العقل ابن اليوم اختك مسخرة، الليلة اخلي اختك من ضربات عيري ترجع لي ورا. ابن القحبه اضرب لنا اختك بعير ابو سطوح. ابو سطوح ومسخره ولي ورا. خلي اختك عيري وخليها على عيري تروح. ابن القحبه تعال انا امك ولا انا ابوك لا ابو حتى اللبوه اضرب كس اختك ولا طلوع. عن كس اختك ما كس اخت ابوك. لك ابن القحبه اضرب امك بعير العجيلي. عجيلي هذا الشد فتح الشد الولد يا بعد عمري. طبعا الحكم قال هنا اكسر وهو هم كسر الولد. تمام بعد عمري، واحنا كان شدنا متفقين وهو فتح الشد يا بعد عمري. نشوفكم هسه وبصمة الحكم عاد، يعني الشد كله ما طول، ما صار دقيقتين ثلاث ووقفنا شدنا. بس نشوفكم بصمة الحكم. اطلب النسخة الأصلية من مؤسسة أحمد شاكر العبودي. ما أدري وين صارت بصمة الحكم، ضيعنا من كثر ما يشمرون كيب. بصمة الحكم راحت هنا. صار شد ما كان الماكل ما معي سير الجنوب المعتزل عن الدعوة اللي يرفع حلقة على رزل يا ابو شاهدنا لعب الابطال شد ما بين عمكم ابو العباس قدوس فخر العرب وما بين عمكم ابو خليل الرقاوي، ونقول تم خضوع البطل ابن البطل ابو خليل الرقاوي على يد الصقار ابن الصقار عمكم ابو العباس الديري. وسبب الخضوع يا بعد عمر الشد كان مقفل على اخر حرفين، وابو خليل الرقاوي غير الشد وفتح الشد وصار شد لطوش. والله العظيم اثنينهم ابطال وحوش ويطبون على المح. تمام يا بعد عمري، الولد فتح الشد هنا بعد ما هاي هو لطش، بس ما المهم نزل خضوع يا بعد عمري. نقول تم الخضوع وانتهى الموضوع. تحياتي لكم طقشة، تشاو.